النقبي، عبد الله امامية، السلام والفرسان سلام والاحمر سلام، ويا سلام بيليه يا بيليه، احلى توقيع يا بيليه في يوم الجمعة والجمعة. الله على لقطة، الله على متعه، الله على نغم، الله على لقطات. راح بيليه بعد تمريره النقبي، يا النقبي كانك تنقب عن النفط وكانك مررت تمريره تعتبر ثروة في عالم كره القدم، وبيليه حطها، بيليه حطها بشكل رائع وجميل جدا من فوق خصيف ليعلن عن تقدم الفرسان باول هدف. هذا هدف سوبر، هذا قال لك في السوبر، السوبر يحتاج هدف سوبر، والاحمر يفرح، والاحمر شوف شوف اللقطة، الله على الاخراج، الله على الاخراج، الله الله الله. شباب الاهلي واحد، جواو راح جواو، تقدم جواو، يا سلام فخر ابو ظبي، هدف بكل فخر، هدف بكل متعه، هدف بعبد الله رمضان، محمد نور الكره الاماراتية، يا هو هدف، يا الفخر، يا هو هدف يدعو للفخر. الجزراوي رجع في الدقيقة 88، رجع في الدقيقة 88، اللون الأبيض ما رفع الراية البيضة، اللون الأبيض ما كان متسامح وقلبه أبيض، ما سلمها، يبغي يرجع، ورجع. يا هي ركنة، يا هي لعبة، يا عيني على القدم اليسرى يا رمضان، يا رمضان نهائي تلعبها بهالطريقة، كيف ركنها ركن، ركنها روحي هناك. هذا هدف تقول فيه اللي تقوله، تقول فيه اللي تقوله. عبد الله رمضان، عبد الله يا الفخر انتصر، الفخر للفخر، الجزيرة بطلا لكأس السوبر الإماراتي للمرة الأولى في تاريخه. شباب الجزيرة، شباب.